پھل، چھت، گھر، ڈال، ڈھول۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مرحبا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. اليوم نأخذ إن شاء الله بعض الكلمات ذات الهاء، أي الكلمات المشتملة على دو چشمها، وهذا لنعرف النطق الصحيح للحروف المركبة. وفي مقاطع سابقة نحن أخذنا أولا الحروف المفردة، ثم بعد ذلك الحروف المركبة والفرق بين قولها ودو چشمها. فإن ما شاهدتم تلك المقاطع فشاهدوها. هيا نبدأ. پھل، پھل معناه فواكه. چھت، چھت معناه سقف. گھر، گھر معناه بيت. ڈال، ڈال معناه درع. ڈول، ڈول معناه طبل. پھول، پھول معناه وردة. دودھ، دودھ معناه حليب. کھیرا، کھیرا معناه خيار. جھاڑو، جھاڑو معناه مكنسة. چھتری، چھتری معناه مظلة. پنکھا، پنکھا معناه مروحة. دھوبی، دھوبی معناه غسال. بھالو، بھالو دب. گھڑی، گھڑی ساعة. گھوڑا، گھوڑا حصان. گدھا، گدھا حمار. ہاتھی، ہاتھی معناه فيل. هذه بعض الكلمات ذات دو چشمها. فإن أعجبكم هذا المقطع فاضغطوا على الإعجاب وانشروا إلى أصدقائكم. وإن أردتم أن أزيد على هذه الكلمات فاكتبوا في التعليق أزيد عليها. شكرا لكم على مشاهدة المقطع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.